الحسين بهاي الاجواء المتكهربه وتغيير النظام الاسلامي كله، عاف هذا الموضوع وقال له، هيك وصل الخبر، قال له: اترك هذا الموضوع، اني اعرف انه بيناتكم غل، لان المروان بن الحكم كان يريد يصير هو الوالي مال المدينة، فليش يصير بيناتكم غل وانتم اقارب اثنيناتكم بني اميه؟ انا اريد ادخل بيناتكم بالخير، فصلحوا خير، اصالحوا بيناتكم، اتركوا الغل والضغينه والكراهية اللي بيناتكم. عجيب يا ابا عبد الله، انت ناس اثنين يريدوا يقتلوك ويريدوا يخلوك تبايع بالقوة وبالعنف ويأذوك ويأذون عائلتك، انت تترك هذا كلها وتريد تصالح بيناتهم؟ بيناتهم مشكلة. المفروض حسب ميكافيلي وحسب 48 قانون للسطوه، روبرت جرين اللي يعلمون السياسيين شلون يشتغلون، يقول لك: لا، انت اشتغل على ادائك، فرق بيناتهم، سوي فتنة بيناتهم، فرقهم. مثل ما يقول شكسبير: كل شيء جائز في الحب والحرب. بالحرب اسوي كل اللي اقدر عليه، اريد اذيهم ذولي كلهم. الحسين يقول: لا، انا ما عندي براغماتيه، ما عندي نفعيه، اريد اصلح بيناتهم.